إذن فرحة مستحقة. عادل بلبينة بهذا الهدف المميز، وأن نشاهد الهدف الذي لا يمل من مشاهدته صحيح. في كل مرة هدف جميل نتج عنها هذه الفرحة اللي نتابعها مع نجوم الفريق، وخصوصا في مسألة أن يحمل الجميع وهو لاعب مستجد في المنتخب الجزائري لقيمة هذا الهدف وهذه الفرحة لهذا النجم عادل بلبينة. مساء الخير زميلي مشاري، مساء الخير لكل الزملاء والأصدقاء، تهانينا القلبية لأخينا وزميلنا وحيد وأيضا للشعب الجزائري. هذا العبور الجميل لا أعتقد على أنه يمكن أن تجد سيناريو أفضل من هذا الذي شاهدناه لكي تحتفي بتأهل مستحق وبدخول إلى صرح الكبار بهذه الطريقة الجميلة. أعتقد قدم المنتخب الجزائري مباراة جميلة جدا في كل النواحي، لا التكتيكية ولا أيضا النفسية ولا روح الفريق. احنا قلنا بالأمس على أن المباراة ستكون صعبة، وهكذا كانت في كل دقائقها. المنتخب الجزائري يبادر، المنتخب الكونغولي يدافع، المنتخب الجزائري يبدع ما يقدر عليه من حلول لفك هذه الشفرة الدفاعية. فكها عادل بلبينة إلى أن جاء بولبينا من دكة الاحتياط، خرج كما يخرج المارد من مصباحه السحري ليطل بهذا الهدف الجميل وهدف الرائع. هدف جميل ورائع وأنطولوجي لأنطولوجية التوقيت أيضا، لأنه لما تسجل في التوقيت والمباراة على مقرب، وأنا كنت أضع يدي على قلبي لأنه العبور إلى ضربة الترجيح تخلي أن الحظوظ تبقى متساوية، وممكن أنك تندم وقتها أنك قدمت مباراة جميلة، لكن ضربة الترجيح لم يبتسم لك الحظ كما حصل مع منتخبنا التونسي الشقيق. ما كنت أتمنى قطعا هذا السيناريو، فلذلك هذا الهدف يعتبر هدفا تاريخيا سيرسخ في الذاكرة وسيخلد اسم هذا الولد في الذاكرة، لأنه هذا دليل على أن كرة شمال إفريقيا وعرب إفريقيا يتمتعون في خزاناتهم وأيضا في قاعدتهم بلاعبين مميزين جدا. طبعا التحيه لكل اللاعبين على روحهم الجماعيه، والتحيه على وجه الخصوص، وانا اريد ان اعود هذا الموضوع الى المدرب بيتروفيتش، لانه كان في اعتقادي هو الرقم الصعب في معادله الفرح الجزائري بالتاهل الى الدور الربع النهائي. نسمع هذه الفرحه التاريخيه. حلوة الفرحة، حلوة جميلة ومعبرة. من أين تبدأ في كمية الإيجابيات؟ من عادل بلبينة ولا من لوكا زيدان في عدم استقبال أي هدف بعدها راحته في الجولة الثالثة من مرحلة المجموعات، من الفريق، من المدرب بيكوتوفيتش، كثير المميزات. أين تبدأ فيها؟ أنا أبدأ من بلبينة. الكرة الجزائرية لا زالت ولادة صراحة، لأن يعني الكرة المحلية ممكن أحيانا تتعرض للظلم، لكن إذا وفرت لها البيئة المناسبة اللاعب المحلي سيتألق. الجزائر التي قدمت لنا الكرة المحلية قدمت لنا ماجر، بلومي، مناد، عصاد، بإمكانها أن تقدم كذلك لاعبين كبار مثل بلبينة. أنا الهدف صراحة في وقت اللي كنا نحتاج إلى واحد حاسم، كنا نحتاج الى لاعب مثل رونالدو، لكن ظهر لنا بولبينالدو. انا اسميه بولبينالدو، الطريقه اللي سجل بها على طريقه رونالدو، وكان صراحه هدف رائع. يعني حتى المعلق حفيظ الراجي يعني اطربنا بالطريقه التي علق بها، يعني تحدث حتى بلحظه عفويه تحدث عن والدته، يا يما يا يما. انا كذلك تفاعلت مع اللقطه بنفس الطريقه، لانه في احنا كمسلمين وكعرب اكيد في لحظات الفرحه نتذكر دائما والدتنا. انا صراحه تذكرت الوالده مباشره بعد تسجيل الهدف،
لانه لحظه فرحه مهمه. لاعب صراحه جوهره بالنسبه للكره الجزائريه. ردة فعلك بهذا الهدف شنو صار معك بالضبط؟ تخيل انا شاهدت الهدف، الكره تدخل، ايه لكن بعدها شاهدت الهدف ممكن 50 مره، ممكن ابالغ، لكن 50 مره. لا انت الطريقة بلحظتها رد فعل اكيد، السجود للارض، الحمد لله. انا قلت الحمد لله، لانه صراحه كانت مباراه صعبه جدا، لكن كنا نحتاج الى لاعب حاسم، وظهر بول بينالدو في وقت حاسم وسجل هدفا رائعا. العلم هذا الجوهره كان من افضل اللاعبين في الدوري الجزائري خلال المواسم الماضيه، حتى في الدحيل قدم مباراه كبيره امام نجوم الاتحاد السعودي اللي فيها كريم بنزيما. نعم. فتحي، أنا أعرف شخصيا الجميع يستمتع في هذا الهدف، لكن أنت تستمتع بطريقة مختلفة تماما. الهدف جميل، يعني الهدف يعني تعجز الكلمات في وصفه، في توقيته، في تأثيره، في أهميته، في أن يكون هو وسيلة للعبور. هدف ولا أروع. الهدف هذا كنت أفتقد للأحبال الصوتية. معناها يعني قصدك جهز نفسك يا بدر. لا كنا نشاهد المقابلة مع الأصدقاء البين سبورتس.